Les fidèles de LG, chers abonnés, مرحبا بكم معنا في هذا لو لايف. دونك لو سوجي تاع نهار اليوم ولا لو تيم تاع نهار اليوم راح يكون على LG Thank You. دونك سي اون تكنولوجي اللي اخترعتها LG ودمجتها في كامل المنتوجات ديالها الكهرومنزليه والالكترونيه. اون فاسون باش تسهل لكم الحياه اليوميه ولا الحياه المعيشيه ديالكم اون كريون دي ميزون كونيكتي. Donc, j'aimerais bien vous annoncer une bonne nouvelle. Il y a un petit quiz à la fin de ce live. Donc, n'oubliez pas de taguer les amis d'Yaoulcom. Même vous avez la chance de participer et de gagner 2 enceintes Bluetooth à la fin de ce live. Donc, restez connectés. Vous avez la chance de répondre correctement à la question. Donc, pour voir les détails de l'utilisation de cette technologie, nous allons voir la vidéo. On va vous lire juste après. Hi, LG. Recommend me something to watch. The new way of living. LG Thank You. شير ابوني مرحبا بكم اونكور اون فوا لهذا وين لحقتوا بنا. دونك كما سبق لي وقلت اليوم راح نحكيو على لا تكنولوجي ال جي ثانك يو. سي اون تكنولوجي اللي اخترعتها ال جي ودمجتها في كامل المنتوجات ديالها كسوا الالكترونيه ولا الكهرومنزليه. دونك الهدف من هذه التكنولوجي هي انه باش تسهل لكم الحياه اليوميه ديالكم اون كريون دي ميزون كونيكتي. كي نقولوا ميزون كونيكتي جوستومون اليوم رانا نصوروا في هذا اللايف من الشوروم عين نعجه دو ال جي. دايوغ سي لو بروميير شوروم في الجزائر اللي فيه اون زون ثانك يو ولا une maison intelligente بيت ذكي فيه كامل لي برودوي دو ال جي كونيكتي. دونك باش نقدروا نستعملوا هذه التكنولوجي لازم كامل لي برودوي دو ال جي يكونوا كونيكتي. هذه التكنولوجي فيها 4 فوائد. الفائده الاولى هي سهوله الاستعمال. الفائده الثانيه هي انه تقدروا تبرمجوا المنتوج ديالكم على حساب تبرمجوا الابليكاسيون ديالكم على حساب الاحتياجات ديالكم. الفائده الثالثه هي سهوله التشخيص اون كاو دو بروبليم في المنتوج ديالكم. الفائده الرابعه هي لو كونترول دو لا كونسوماسيون دينيرجي. دونك بلا ما نطولوا عليكم راح نوري لكم كيفاش نقدروا نستعملوا هاد لا تكنولوجي بيان سور مع لي برودوي ال جي. باش تقدروا تستعملوا هاد لابليكاسيون لازم يكونوا عندكم 2 كونديسيون. الشرط الاول هي انه المنتوج ولا لو برودوي يكون فيه لو لوغو دو ثانك يو. اي لا دوزيام كونديسيون هي لازم تطلعوا هاد لابليكاسيون في التليفون ديالكم اللي نقدروا نتيليشارجيوها اترافير ابل ستور ولا بلاي ستور. دونك هذه هي لابليكاسيون ثانك يو. دونك كيما سبق لي وقلت تقدروا تطلعوها اترافير بلاي ستور ولا ابل ستور. قبل ما تيليشارجيو هاد لي برودوي في هاد لابليكاسيون لازم تتاكدوا باللي المنتوج ديالكم فيه لو لوغو تاع سمارت ثانك يو. دونك راح نوريكم كيفاش تقدروا تزيدوا هاد لو برودوي. عندكم لو كارو تاع بلوس ويخرجوا لكم لي برودوي اللي كاينين. دونك لازم برك تبعوا لي زيتاب اللي راح يجوا ابري اللي هما بزاف ساهلين وهكذا تقدروا تستعملوهم ا ديستانس. دونك حنايا باش نسهلوا لكم اون ديجا انغيستري كامل هاد لي برودوي. وكاين ثاني حاجه لازم ما تنساوهاش اللي هي لازم يكون عندكم لو ميم واي في لي دو كسا سوا في لابليكاسيون ولا في البرودوي باش تقدروا تستعملوهم سولمون في الاستعمال الاول. مي سينو ابري تقدروا تستعملوهم اترافير نيمبورت كيل واي في. دونك راح نعطيكم ليكزامبل تاع الريفريجيراتور. دونك كيما على بالنا جينيرالمون في زمان الصيف نحبوا كي ندخلوا للدار نشربوا الماء يكون بارد بيان فري اكسيتيرا. دونك قبل ما ندخلوا للدار كالكو زور ولا كالكو مينوت نقدروا لونسيو لا كونجيلاسيون رابيد ولا اكسبريس فريز. دونك كيما راكم تشوفوا في هذه لابليكاسيون
هنا خيرت لو ريفريجيراتور باش نعطيكم ليكزامبل كيفاش تلونسيو اكسبريس فريز سورتو في زمان الصيف. دونك كاينه هنايا اكسبريس فريز هاي ليك راهي اوف ديجا راهي اوف دونك راح نديرها اون. فوالا دونك انا باش نوريكم باللي elle a été fonctionner في الريفريجيراتور. دونك كيما راكم تشوفوا لو سين تاع اكسبريس فريز راهو يبان في الريفريجيراتور بعد ما كان اوف. باش نوريكم اوسي كيفاش تستعملوا هاد لابليكاسيون مع لا فيسيل ولا لا ماشين ا لافي. دونك كيما على بالنا كامل لي فام اكتيف توجور ما عندهمش جينيرالمون الوقت باش يغسلوا الحوايج كسوا ديبي سيمان ولا في وسط السمانه. دونك نلقاوهم توجور يستناو لو ويكاند باش يغسلوا الحوايج. باغ كونطخ افيك سيت تكنولوجي راح تخليكم تربحوا بوكو بلوس دو طون وتسهل لكم ولا تهنيكم من هذا لو بروبليم. دونك راح نوريكم كيفاش تقدروا تستعملوا هاد لابليكاسيون وتلونسيو لو سيكل دو لافاج ا ديستانس هكذا باش كي تلحقوا للدار كالكو زور ولا كالكو مينوت افون تلقاو الحوايج ديالكم تغسلوا هكذا تنشفوهم ولا تنشروهم ديريكتومون. دونك راح نوريكم كيفاش اون فا لونسي لو سيكل ا ديستانس. دونك كيما راكم تشوفوا هذه هي لا ماشين ا لافي. عندكم بليزيور اوبسيون تقدروا تخيروا لو سيكل اللي حبيتو. عندكم لافاج عندكم تمبيراتور عندكم سيشاج. دونك على حسب الاحتياجات ديالكم تقدروا تجريو لو سيكل دو لافاج ديالكم. دونك هنا انا جي شوازي كوتون باغ اكزومبل تمبيراتور 40 لافاج نورمال ما درتش سيشاج اي جو في ديماري. دونك كيما راكم تشوفوا لا ماشين ا لافي ديالنا راهي بدات ا ديستانس. دونك بهاد لابليكاسيون راح نربحوا بوكو بلوس دو طون ونلقاو ونجوزو بلوس دو طون افيك نو فامي افيك نو زونفون اكسيتيرا. دونك نفس الشيء بور لا فيسيل. دونك كيما لونسينا لو سيكل ا ديستانس بور لا ماشين ا لافي نقدروا تانيك نلونسيو لو ديستانس لو سيكل باردون ا ديستانس بور لا فيسيل. دونك جينيرالمون نلقاو دونك كسا سوا المعان تاع العشاء وتاع الفطور ما كانوش بزاف بوغ لونسي ان سيكل تاع لا فيسيل. دونك تقدروا تستناو بور لو لوندومان هكذا كي باغ اكزومبل شربتوا الحليب تو سا هادوك المعان تحطوهم في لا فيسيل اي كالكو مينوت ولا كالكو زور قبل ما تدخلوا للدار تلونسيو لو سيكل. كي تدخلوا للدار تلقاو المعان ديالكم بروبر وهكذا وزالي لي بلاسي ديريكتومون. فيما يخص لو كليماتيزور دونك فيك رانا في لا بيريود تاع الشتاء دونك ماذا بينا كي نلحقوا للدار نلقاو دار دافيه باش هكذا اون سو سون بيان. دونك راح نوري لكم كيفاش تقدروا تشريو لو كليماتيزور ديالكم ا ديستانس ا ترافير هاد لابليكاسيون ثينك يو. دونك كيما راكم تشوفوا لو كليماتيزور ديالنا راهو ديجا ايتان دونك راح نشعلو ا ترافير هاد لابليكاسيون. هاوليك لو كليماتيزور راهو ديجا انregistré في لابليكاسيون ثانك يو. راح نوري كيفاش راح نشعلو اي كومون جو في ابليكي لو مود تاع لو شوفاج. دونك هاوليك راهو صافي دوكا شعلتو. فوالا جو في فو مونطري كاين هنايا اون كاز تاع الشو vous appuyez عليها اللي هي spécialement pour le chauffage. Donc à travers هاد l'application ça va vous permettre باش تجيريو le climatiseur ديالكم à distance mais aussi تربحوا beaucoup plus de temps. Donc au lieu تسناو حتى تلحقوا للدار باش تشعلوها مود chauffage donc quelques heures ولا quelques minutes avant تقدروا تلونسيو le mode chauffage هكذا باش vous allez vous sentir bien à la maison. دونك هذا فيما يخص الكليماتيزور. دونك راح ندوزو لو ديرني برودوي اللي معنا في هذا اللايف اللي هو لو تيليفيزور. دونك انا راح نحط التليفون باسكو راح نستعمل لا تيليكوموند ماجيك. دونك في هذا لا تيليكوموند ماجيك راح تدخلوا لو منيو vous allez sélectionner tableau du bord maison ou la home dashboard اللي هي لوحة المعلومات. دونك كيما شفتوا في لابليكاسيون ثانك يو اللي كاينه في التليفون راح تلقاو لي ميم برودوي انregistré في التلفزيون كيما راكم تشوفوا هنا. دونك كيما شفتوا جي لونسي لو سيكل في لا ماشين ا لافي. دونك هنا قعدوا لي 1 heure 4 minutes. Donc كيما راكم تشوفوا ديجا عندي هنا une notification على لو سيكل دو لافاج اللي جي ديجا لونسي à travers l'application في التليفون. دونك كيما سبق لي قلت هذا سي هوم داشبورد ولا لوحه المعلومات تلقاو فيها كامل لي برودوي انregistré في لابليكاسيون ثانك يو.
تقدروا تجيريهم à distance. Donc انا je vais vous montrer كيفاش نقدروا نجيريو لو كليماتيزور à distance اللي راهو ديجا شاعل. Donc je vais vous montrer كيفاش. Donc هنا نقدر je peux changer la température, نقدر نطفيه, نقدر aussi نبدل le mode de fonctionnement. Donc هنا راهو شو راح نبدل من الشوفاج حنرجعو نورمال. Donc, l'application, on n'est pas obligé, on se déplace le produit ou là, en utilisant la télécommande le produit en lui-même. Donc, je peux gérer le produit à travers le téléviseur. وماشي هذه هي الخاصيه الوحيده تاع لابليكاسيون ال جي ثينك يو، كاينه سكون ابل روتينات اليوميه تاع ال جي ثينك يو. فو بوفي كما سبق لي قلت بارمي الفوائد اللي كاينين في هذه لابليكاسيون اللي هي تقدروا تبرمجوا المنتوج ديالكم على حسب الامكانيات، على حسب باردون الاحتياجات ديالكم. دونك هنا جو كليك على ال جي روتين. Donc, إذا حبيت par exemple le climatiseur يشعل في النهار 2-3 fois par jour pendant la semaine, etc. Pardon. Donc, à travers LG Routine, je peux gérer le produit diarrhée à distance. Donc, là, par exemple, je vais choisir le soir. Le climatiseur. Voilà. Donc, حبيت par exemple هنايا كما راكم تشوفوا le climatiseur يطفى في النهار. Après, je clique à la enregistrer. Et c'est terminé. Donc, هادوما parmi les options اللي كاينين في l'application Thank You et تقدروا هكذا تربحوا beaucoup plus de temps وتستعملوا les produits ديالكم à distance à travers le téléviseur. Donc, كي نهضروا على LG Thank You en général, c'est une application نقدروا نستعملوها à travers le téléphone, mais aussi نقدروا نستعملوها في le téléviseur de LG. D'ailleurs, c'est le seul téléviseur في le monde entier la recherche vocale en arabe. Donc, هادو هما les fonctionnalités de l'application Thank You. Donc, j'espère que nous dites beaucoup plus d'informations à l'application, à la technologie beaucoup plus. Donc, باش ما نطولوش عليكم بزاف في اللايف، احنا vous invite باش تفيزيتيو le site ديالنا officiel lg.com وين كاين un micro site spécial pour LG Thank You. هكذا تكون عندكم beaucoup plus d'informations. Et même لهنايا في الشروم تقدروا تفيزيتيو، ils vont vous donner plus d'informations على هاد la technologie ولا على هاد l'application. Donc n'hésitez pas à visiter le site Diana, les pages Diana Facebook et Instagram et bien sûr notre chaîne YouTube. Donc هكذا نكونوا لحقنا le moment تاع le quiz تاع la question تاع le live. Donc la question est très simple, il suffit برك تكونوا تبعتونا من الديبي حتى la fin تاع هذا اللايف باش تقدروا تريبونديو correctement. Donc la question فيها 3 propositions، لازم تخيروا une seule proposition. La question هي وشنو هي l'utilité ولا الفائدة تاع l'application LG Thank You؟ هي التحكم عن بعد، الاتصال بالوكيل LG c'est-à-dire le service après-vente، ولا نقدر نشري un produit LG en ligne. نعاود سؤال encore une fois، وشنو هي الميزه ولا الخاصيه تاع LG Thank You؟ التحكم عن بعد، نقدر نشري ان برودوي LG اون لين، ولا الاتصال بالوكيل. دونك لي جون اللي تبعونا من الديبي حتى لا فان تاع هاد لو لايف يقدروا يريبونديو كوريكتومون على لا كيسيون. دونك حنا جيسبر تكونوا تعلمتوا معنا سي كوا لا تكنولوجي Thank You، تكونوا استفدتوا معنا وشنو هما الفوائد ديالها. حنا اون فو دون رونديفو ان شاء الله بوغ ان اوتر لايف. دونك ديسي là, merci اللي تبعتونا et on se retrouve très bientôt.